بنتي، قولي لي شنو سميتك؟ واخا، احسن حاجة تقدري ديريها عيطي ليا اميره. كيفاش اميره؟ هذه سميتك بصح؟ واش هذه سميتك حتى في الحالة المدنيه؟ لا، ماشي سميتي بالضبط، ولكن كيعجبني تكون سميتي اميره، كتجيني سميه راقية وكنحس راسي بحال اللي كنتمي لشي عائلة ملكيه. ياك ما عرفت واش نضحك ولا نبكي، هذه غادي تخرجني على عقلي. قولي لي سميتك الحقيقيه. سميتي مروه، ولكن عافاك بقيت عيطي ليا اميره واخا غير مده قصيره. اصلا ما كيهمش واش سميتي ندى ولا ملاك ولا اميره، ياك ما غاديش نبقى هنا مده طويله. عافاك عافاك، انا سميتي راه ما كتعجبنيش، كنحس بانها سميه ماشي لاباس عليها، يعني ماشي غنيه. ايوا هذا هو العجب، ما عمري ما سمعت سميه غنية وسميه فقيره. غادي نبقى نعيط لك بسميتك زوينة وخاصك تفتخري بها. ولكن ما جاياش معايا، سميت اميره كتجي معايا اكثر. واصلا فاش كنت صغيرة كنت ديما كنتخيل راسي سميتي اميره، وكنت كنتخيل راسي سميتي الماس. السلوكه اللي في دماغي غادي تخربقوا. حميد قول شي حاجه.